الصوت ضعيف. نسمع فيك، قل لي. صباح الخير مدام. صباح الخير، بونجور تو الموند. مدام بالله على الراتراباج ما تنجمش الصباح؟ الصباح عندي ان اوتر جروب، هذاك علاش. دكا الصباح شنو عندي انا؟ لو 12 عندي جي ال سي. انتوما دابيتود خاطر ابارامون لي راتراباج ما عادش تعملوهم سامدي ماتان وميركودي ابري ميدي، عندكم دي كلوب ولا حاجه هكا؟ قالوا لي في الادمينستراسيون سي سا لي معلش عندكم فورماسيون حاجه لي ما عندكم شيء؟ ما عندنا شيء مادام هذاك اوبسيونيل. هذاك ماكمش فرد نيفو، ما نجمش نحطكم في الكلاس الاخر. باغ كونطخ نجم نزيدكم بس اخرى سبتني بعد مع 9. ليه مادام كيكه ولي برشا علينا، عندنا بروجيات نخدموا فيه. باهي ان توكا سامدي هذايا فريمون اللي فريمون ما ينجمش يدخل معناتها ماضي ساعه يجي الصباح، اما فريمون اللي ما ينجمش سي بو بلي. دونك انا باش نكون مع جماعه جي ال سي اي فور بروبابل سا سرا با لو ميم نيفو، خاطر ماكمش كيف النيفو دافونسمون. داكوغ فور بروبابل ما تكونوش كيف. باهي ذي بريمو. سكوندو عطيوني ان اوتر لابس دو طون سي بو بلي، عطيوني كرونو واحد اخر نتفاهموا فيه، على خاطر انا بوتيتر فور بروبابل باش نغيب معناتها هذيك لا ديرنيير سومان هذيك عرفتوها نتاع لو 28 هذيك لا سومان دو 28 فور بروبابل نغيب هذيك لو 3 مارس جو بونس. فهمنا؟ دونك عطيوني وقت اخر يساعدكم، تراه ابار نتاع نهار السبت ماضي الساعه وربع. يسالش الاربعه، يساعدكم الاربعه. الاربعه معناتها استنيوني معناتها الاربعه لو 16 مش الاربعه، اي الاربعه الجايه ماشي 16 ولا مادام يخلي دو راتراباج وانت باش تغيب سيونس واحده. على خاطر اسمي نكمل الكور نتاعي هذه نعملوها على مياتي الحصه. انا ماذا بيا نعمل دو سيونس معاكم ومن بعد نشوفوا اذا كفيني الكور نولي معناتها تكملوا قبل قبل الوقت نتاع البريفو نتاع الموديول. فهمتوني ولا؟ وكان نلقاو كيفكم مازلتوا تسحقوا نعملوا دوطخ سيونس مثلا دو ريفيزيون. داكور واضح. كيفاش؟ والله شو نقول لك، نقري في سي جروب انا دونك مانيش شاده برشا. جي ال دي استنيوني، جي ال دي هو اللي يقرا فيني العشيه هذيك في بالي افونسي شويه. جي ال دي انتوما ما نعرفش فين وصلت معاك نثبتها باهي. فهمتني معناتها جوست انا ماذا بيا نعمل لي دو سيونس معناتها جو غارونتي لي نكمل كان لقيت روحي بعد كم سبعة دونك نولي من حتى لو 24 نولي ما نجيكمش مثلا توني نغيب لكم لو 24 و 3. فهمتوني ولا؟ وي باهي دونك اون بروغرام لو mercredi 16/2 à 13h15 سيغ ما عندكم حد شيء؟ مدام ميركودي في عوض سامدي هذا معناها لا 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 اون بلوس دو سامدي سيانس اخرى يا اميره. برشا مدام يوليو دو في نفس الجمعه. نو استنيني سامدي 12 هو هذايا ولا؟ تبعني سامدي 12 هو هذا تبعوني. دونك احنا وقتاش نتقابلوا جودي فوالا. دونك الجمعه الجايه نوليو نعملوا ميركودي العشيه وخميس الصباح. حتى نتوما والله سا بو فوز ايدي، خاطر انا ساعات جو ماركي كي نقعد جمعه كامله في قبالكم قريتو الكل وطاح في الماء. نلقاكم برشا حاجات ماكمش فاهمينهم راه. لا ما تريد الكل مادام نقعد الجمعه باش نرجعوا لهم معناها. اي نعرف اما الاخرين يفور بيرسونيل اللي يحب يرجع وحده يرجع. peut-être vous êtes plus intéressé les autres matières que la matière هذه.
j'imagine. ولا ليه؟ دونك لي زوتر نقولهم وهذيا ما ترجعوليش. لا ولا لا كرة كيف. مادام انا نتصور كان لي سيونس هذوما نخليهم شويه اسباسي مش برشا هكا ورا بعضهم. وقتاش اسباسي ترى؟ نعرفش مادام تحبوشي ميركودي فوالا تحبوشي نعملوا سيونس ميركودي لو 23 يساعدكم ولا؟ اي لو 23 بي مش خيرة برشا غابوا باش يعملكم غاتخاباج والله هذاك علاش سمي فيكسي معاكم هذاك علاش انا ما حبيتش نحط لكم وقت هذيك اللي دار حتى اي نتاع في الليل وكل هما يحبوا يقالوا لكم في الليل باللي غاتخاباج خاطر عندكم قال لك 4 عشيه ولا سبت صباح عندكم دوطخ اكتيفيتي حسب ما فهمت معناتها باهي انتم ما عندكمش باهي توا شنو تحبوا قولوا لي تحبوا نعملوها ميركودي باهي تحبشي في عوض لو 24 ما يصيرش نقراو ميركودي العشيه 23 الخميس نتاعنا هذيك انا ماذا بيا نقابل لكم العشيه قبل مش لازم نجي نهار الخميس يسالش ساعتكم نعملوا لو 24 العشيه اي دونك نخليو لو 23 يساعدكم خير من لو 16 تحبوا 23 باهي دونك نتقابلوا هاكا تولي لكم الجمعه هذيك نشوفكم سي ميو هكاك بالحق دونك جي ال ابار سامدي هذايا بربي معناتها اللي فريمون ما ينجمش يحضر العشيه ما يصيرش يدخل الصباح ويقول لي على اسمه معناتها باش نقيدو بريزون داكور اما اللي نجم يجيكم من العشيه باهي سيل فو بلي مش تجيو الكلكم راه فهموا بين بعضكم مش الكلكم تجيوني الصباح دونك جي ال نعاود عندكم ابار نتاع اليوم نتاع السبت هذايا ماضي ساعه سا ميركودي لا اله الا الله محمد رسول الله le 23 هكا le 23/2 à 13h15 c'est bon سي بون اي هذيك السيونس نتاع لو 24 باهي وكاين نتاع لو 3 حقيقه نجيكم كان ما استحقتش انا ديجا عملنا لها راتراباج سامدي هذا واضحه هاني تو شنو نحط لهم في البوست باهي هذه نورمالمون تجيكم وهاني قلت لكم سامدي اللي فريمون عنده امبيشمون ا 13h15 انا اعطيني نوصل معاكم للنيفو اللي حاجتي بيه نجم حتى نكمل لكم قبل نهار السبت فهمت ما يقلقنيش اعطيني نكمل نوصل لكم وتكونوا فاهمين سورتو معناتها سا مانتيريس با اني نقدم ونلقاكم ماكمش فاهمين دونك لا ماضي ساعه الاربعه اما هاني قليله الاربعه ونص راهو اما كان نوصل نيفو 200 تصيركم الاربعه ما يقلقنيش دونك فريمون ما تجونيش الكل الصباح سيل فو بلي معناتها نعطيكم انا لا بوسيبيليتي اللي فريمون ما ينجمش عنده امبيشمون ماجور يجي الصباح داكور وسينو الاخرين يجوني العشيه دونك نعاود جي ال دونك نجي نقابلكم السبت هذايا ا 13h15 ونهار الاربعاء لو 23/2 ا 13h15 سي بون وتو يجيكم ديجا هو جاكم ميل راهو على السبت تو يجيكم ميل كونسيرنون ميركودي لو 23/2 وفوق بروبابل معناتها لو 24 الصباح اليوم ما تقراوش كان قريتكم العشيه ميركودي العشيه اليوم ما تقراوش لو 24 الصباح باهي هذه بريمو سي ميو هذه فكره باهيه جبتوها لي باهي تو باش نشوفوا مع بعضنا نشوفوا الكور قولوا لي وين خلطنا بربي اللي مش فاهم حاجه راني انا في البيلان هذايا راهو سي امبيراتيف معناتها فو دوفي ميتريزي معناتها مش هكاك طشوا طشين باهي نحبكم تعرفوا تعملوا بيلان كونفونابلمون انا راهو جو دوموند با معناتها ليكسيلونس السوفي ترجعوا لي اللي انا وريته لكم معناتها مش نشوفوا حاجه ما شفناهاش في الكور ولا في السيري ديكزرسيس فهمنا دونك نيزيتي با ا بوزي فو كيستيون سي فوز ان افي حاولوا راجعوها وقت اللي عندكم الوقت وكان عندكم دي لاكون قيدوا في ورقه وكي نتقابلوا تقولوا لي معناتها باهي جو سوي سيغتان احنا بدينا لي زيكزرسيس تاع البيلان ولا لا عملنا هما 4 اكزرسيس
انا بديت avec tout le monde qui est l'exercice 2 qui est le plus facile. كملناهم لي 4 ولا؟ ليه ما كملناهمش ال 4؟ ليه impossible. خدمنا كيفاش؟ راك معايا. هذه خدمناه مدام. فوالا هذايا خدمناه هكا ولا لا؟ وي. هذا خدمناه. باهي. هذايا اسكو تخدم الكل ولا شطر خاطر فيه دو بارتي. كل مدام. اي وفيه وبعدك الشهر داكتيفيتي عاودنا عملنا بيلون كل شيء سي بون. هذا فماشي شكون مش فاهم في حاجه ليكزارسيس هذا افون كو جو باس اوتر شوز. تذكروه هذاك اللي قلنا فما اكتيف وباسيف وباش نحسب لابور لازم نعمل توتال اكتيف موان توتال باسيف نحي لي ديت. vous en souvenez ou pas? il est très important cet exercice. معناتها فريمون حاولوا تعاودوا تخدموهم لي 4 زيكزارسيس اللي نخدموهم توا وكان حاجه كي ني با كلير vous devez me le dire s'il vous plaît. هاكا حطوا لكم كالندري ديكزامان راهو. دونك ليكزامان نتاعنا يتعدى لو جودي 10 مارس. كل نهار ديس هو الاكزامان هذا نتاعها يتعدى مع لي ديس الاخرين. فهمتوني ولا؟ كل نهار عندكم ديس نتوما ما نعرفش ما ثبتش. داكا. ما بعثنيش تعرف علاش ما نعرفلكمش على خاطر بوتيتر il va y avoir معناتها c'est un calendrier primaire معناتها مازال كي تعمل peut-être il va y avoir des changements. باهي انا ما يقلقنيش ce sera jeudi normalement l'examen تاعنا. يقولوا لي عادي هاي اغزروا الاكزرسيس هذا نتعداو هذايا ولا فما دي انتيروغاسيون دي كيستيون قولوا لي. مادام لاستيوس اللي معناها خدمناه المره الاخرى كان تعاود تفهمي انا ما يصيرش مش الكل تاع الاكتيف هذا الاخر مريكل هذايا اي الاخر سافا كل بوني بني je نعاود pour tout le monde s'il vous plaît ça peut vous aide à vous rafraîchir la mémoire. donc هنا كيبداو عندي deux associés انا ديما نعطيكم لو كالكول ديبار فهمنا. دونك في اي سوسيتي الكابيتال سوسيال يكون مقسم. كان عندي دوز اسوسيي باش تقسم على زوج كان عندي 3 يتقسم على 3 وبيان ايفيدامون لي بار ما يكونوش ايكيتابل. نجم واحد يكون عنده 80% الاخر عنده 20%. نجم واحد 70 واحد 30 كيما الكا هذا نجمو 50 50 جينيرالمون تلقى واحد 51 اخر 49 بور افوار pour être l'actionnaire ou l'associé majoritaire. فهمنا que 1% هذاك يفي toute la différence. donc هنا عندي بس qui détient 70% des parts. ربي تبعوا معايا معناتها vous êtes en train de vous faire une petite révision. 70% شنو جابت بس ما نشوف شنو اللي جاب السيد هذايا. دونك شنو جابت ان باتيمون الفالور نتاعو 60 مليون وحطيت لكم entre parenthèses 20% qui représente la valeur du terrain. Et 20% représente la valeur du terrain, alors automatiquement elle est قداش 80% ولا ال 80% هذيك la valeur de la construction البنيه. انت اي حاجه باش تقيمها فيلا ولا اي حاجه ما تقيمهاش كلها مع بعضها هكا تقول راهو التيران تاعها يسوى كذا والبنيه تسوى كذا. فهمنا؟ باهي هذايا ما يدخلش في الكالكول دو لابور دو بس ما نحتاجلوش. معناتها انا حاجتي بها دخلت 60 مليون ما يهمنيش قداش تيران قداش كونستركسيون. كيفاش نحتاج له؟ كي باش نقيد لي زيليمون دون لو بيلان. ما نجمش نقيد باتيمون 60 مليون نقيد تيران كذا مثلا 20 مليون كونستركسيون 40 مليون هما بعضهم 60 في التقييد يساعدني. مي في لو كالكول دو لابور معناتها سا نو ديرونج با ما يقلقنيش. نحط 40 بلس 60 ونحط 40 بلس 20 ونحط 60 ديريكتومون سا نو ديرونج ابسوليومون با. داكوغ ايكيب هذايا سي ان اليمون دو كوا الباتيمون سي ان اليمون داكتيف هكا ولا جابت حاجه بوزيتيف. ايكيبمون دو بيرو كيف نجم تكون جابت دي بي سي دو فالور 20 دينار ماتيريال اندستريال ان لو دو ماتيير بروميير هذايا تذكروا نحطوه في ستوك في الاكتيف كورون على خاطر انا نستعمل فيه سيركولون ان ستوك دو برودوي فيني كيف دي زافوار ان بانك. معناتها دي زافوار ان بانك معناتها الفلوس هي عندها في الكونت بانكير نتاعها 7 عاملين. هنا جو دوا tarder un peu نلقاها جابت لي emprunt bancaire à plus d'un an 15 مليون و emprunt bancaire à court terme 5 ملايين. اش معناتها جابت لي هذوما؟ معناتها جابت لي الديون نتاعها. جابت للسوسيتي الديون تابعينها هي ينجموا يكونوا تابعين اكتيفيتي قديمه نتاعها. كي جابتهم للونتربريز شكون باش يخلصهم الديون هذوما؟ مادام جابتهم للونتربريز معناتها لونتربريز ولات ريسبونسابل
responsables du remboursement de ces dettes. Donc بس ما خرج منهم les dettes هذوما شكون باش يخلصهم l'entreprise باش تخلصهم بالاكتيفيتي نتاعها بالمربوح نتاعها avec ce que vous voulez, d'accord. Donc نحاتهم من عليها هي وعطتهم l'entreprise. Donc هي est-ce que l'entreprise باش تخلص لها ديون هذيا pour ses beaux yeux معناتها هكا gratuitement لله في سبيل الله؟ c'est pas non. دونك باش تعمل لها باش تحسب لها الحاجات البلوس اللي جابتهم الكل الباتيمون والماتيريال والدنيا الكل وتنحي لها الفالور تاع الديون. سي تو افي نورمال سي تو افي لوجيك. على خاطر شنو الفرق بين عبد جاب ديون وعبد ما جابش؟ هي جبت معها ديون جبت معها باسيف. فهمنا؟ كل ما فما باسيف سيل فو بلي بور كالكولي لابور اللي فيه اكتيف وباسيف تاخذ الاكتيف الكل وتنحي منه الباسيف. ان فا با بايي ان فا با رومبورسي سي ديت اللي هما ماهمش تابعينها داكور غراتويتمون باش تنحيهم لك دو فوتر بار في الكابيتال سوسيال. علاش لابور لازم نحسبوا هكا بالتدقيق؟ على خاطر انت سولون قداش انت داخل فيها السوسيتي قد ما باش تاخذ مربوح في اخر العام. دونك هو مهم برشا الكالكول دو لابور ديجا موجودين في لي ستاتيو دو لا سوسيتي في الكونترا دو لا سوسيتي يقول لك عندك tel pourcentage du capital social donc vous allez recevoir tel pourcentage du bénéfice, d'accord. donc قد ما باش تاخذ دونك هي باش تنحيهم لها لي ديت. Est-ce que c'est clair? Donc ناخذوا التوتال تاع الاكتيف نحي منه التوتال دي باسيف سيل فو بلي. معناتها من غير حتى تخمام تلقى ديت تلقى اونترا تلقى باسيف تنحي بالكالكول في الكالكول دو لابور. واضح؟ كي يبدا اكتيف كامل كيما حنان مثلا هذيا مادام بس ما جابت 70% دونك اوتوماتيكمون حنان جابت لو ريست 30%. شنو جابت كان باسيف جابت ماتيريال دو ترونسبور وجابت دي اسبيس حطيتهم في الكيس نتاع لونتربريز. اسكو سي كلير؟ دونك جابت 40 وجابت 5 جابت 45 مليون. اكتيف ماتيريال ترونسبور لا اكتيف بالطبيعه سامحوني لا اكتيف جبت كان اكتيف هي هنا جبت فلوس تاعهم في الكيسه وجبت ماتيريال ترونسبور تحط في الاكتيف نون كورون تستعمل فيه لونتربريز. اسكو سي كلير jusque là؟ هذه لا بروميير بارتي دو ليكزرسيس. دونك شوف طلع لي لي زابور داكور والكابيتال سوسيال. Une fois طلعت لي زابور وعرفت قداش الفالور دو كابيتال سوسيال جو بو فاسيلمون جو تراس مون بيلان. Ne commencez pas par tracer le bilan, لازم نخرج لي زابور ومن بعد جو تراس مون بيلان. فهمنا؟ باهي هاك شوفوا كيفاش خدمناه. ومن بعد نعطيكم اكزرسيس يشبه له برشا ماذا بيا بربي تحاولوا تخدموه صحيح. وانتم راهو فوالا عندكم الفيشي حطيته لكم راه كان ما تلقاوهش في الموديول نتاعكم في جيستيون فينانسيير باش تلقاوه في الجينيرال. ثم دي جروب عندهم مشكله في الموديول في الجينيرال فوالا. دونك عندكم الدوكيومون في الجينيرال داكور نجموا تستعملوه. Voilà, il y a des exercices, il y a deux. Voilà, donc l'apport de Hanem. Suivez très bien, s'il vous plaît, comment nous avons corrigé cet exercice-là. Donc, 45 millions, j'ai 45 millions, et nous avons 30% du capital social. Donc, est-ce que je peux déduire facilement la valeur du capital social? Bien sûr que si, le capital social, le capital social égale 45 000 divisé par 0,3. Donc, nous avons 150 millions. واضح؟ باهي دونك الكابيتال سوسيال نتاع 150 مليون. لا بار دو باس 70% من 150 ولا نلقاها 105 ولا 105 نجم نلقاها افيك اون اوتر ميثود ناخذ توتال اكتيف موان توتال باسيف لازم نلقى 105 سينو راني غلطت كيلكو بار. واضح؟ دونك توتال اكتيف موان توتال باسيف ها هو الاكتيف اللي جبته الكل لك 60 مليون تاع الباتيمون والسلعه والرشنيه والفلوس اللي في البنك انسي دو سويت. نحي منهم لي دو ديت اللي هما واحده 15 مليون وواحده 5 ملايين. علاش عطيتكم كل واحده وحده؟ على خاطر وكيف تجي نقيدهم في البيلون كل واحده باش نقيدها. واحده لو دات دو رامبورسمون تاعها ا لون تيرم دونك تجيني في الباسيف نون كورون واللي ا كور تيرم معناتها الدات تاعها نو ديباس با لو 31 لو 31 12 نلقاها ا كور تيرم مش نلقاها في الباسيف كورون. فهمنا؟ نلقى ال 105 نتاعي توا نجي جو بريزونت مون بيلون. شفتوه البيلون هذايا البيلون هذايا هو نورمالمون راهو également parlant قلت لكم راهو جو دو لو بريزونتي دو سيت مانيير. Et là, je ne vous demande pas de faire tout ce travail. Allez, c'est un travail un peu compliqué. Vous remarquez que ما عندكش des valeurs في des comptes, alors نكتبوا فيهم. يعني باش تاخذ les comptes الكل وتكتبهم. Et là, je ne vous demande pas de faire ça. Je vous demande simplement de mettre les comptes اللي ما عندكمش ما تحطوهمش أصلا. باهي وشنو آخر؟ هنا يلم لي الجماعة مثلا شفتوا في الكوربوريل كانت تفكروا الكوربوريل شنو معناتها immobilisation كوربوريل في الاكتيف نون كورون هما لي immobilisations الملموسين اللي عندهم سبستانس فيزيك. لانكوربوريل كيما شنو هو لانكوربوريل مثلا؟
حاجه مش ملموسه. لوجيسيال كونت كوميرس عندك ورقه كونترا تصرف فيه وكهو، ما عندك حتى شيء تشوفه ولا تلمسه بيديك. داكور دونك اللي جابوه الكل جماعه هو كوربوريل، جابوا الفالور نتاعو 145000. فهمنا كنا نطلعوا نحسبوا تلقاو لا ميم شوز. باهي هذايا الكابيتال سوسيال نتاعي لقيناه 150 ولا ولا هنا؟ لا مش مع الكاس، الكاس في الاكتيف. هما الكابيتال سوسيال وفيهم الريزيرف وفيهم اوتر فيهم هذوك الكل الجماعه المكتوبين. داكور انا ما عندي كان كابيتال سوسيال هنا، ما عنديش لا ريزيرف لا عندي هذا ولا عندي حتى شيء. دونك 150 مليون. شنو فما اخر هكا في الباسيف نون كورون؟ حطيت ال 15 مليون اللي جابتهم بسمه ان كريدي هكا ولا، وجبت ان كريدي اخر 5 ملايين هاو هنا صافي ان توتال ب 170. دونك 150 بلس 20 هما لي ديت اللي جابتهم بسمه راهو لازمني نقيدهم في البيلان راه. داكور بور كو لونتربريز سو سوفيان معناتها اللي عندها دي ديت باش تخلصهم. هاو في الباسيف نون كورون هذاك الخلاص نتاعو ا مويان اي لون تيرم حطيت 15 مليون، وفي الكورون حطيت اللي نمشي نخلصهم توا معناتها ا كور تيرم. فهمنا؟ باهي دو لوتر كوتي نرجع ترى هذوما 145 نتاع لي زوبليزاسيون الكل اللي جبناهم كي نحسبهم نلقاهم 145. نلقى جبت ستوك ظهر لي دو تيب دو ستوك ظهر لي ما عادش la somme des deux stocks produits finis ou matières premières حاجه هكا دونك نلقاهم 13000. وفي الليكيديتي équivalent de liquidité جو نحطوا تو سكي بانك وكونت بوستال وكاسه. انا دابخي لي نونسي ظهر لي فما 7 ملايين بون وفما 5 ملايين كاسه جبتهم حني دونك صافي 12000. كي نعمل التوتال لازمني اوتوماتيكمون نلقى 170 منه و170 منه. Donc observez convenablement ce bilan et si c'est pas clair vous me le dites hein, puisque nous sommes à ce stade. فاهمين جماعه en ligne les étudiants s'il vous plaît؟ كان فما روبريك ما فهمتوش كيفاش جبناها قولوا لي. هذيك السيونس اللي باش نعملوها قلت لكم لو 23 على لي زابسونس نتاعكم نحطوها بريزونسيال هذيك كلها. هي جودي اليوم رحاب عباسي رحاب اسكو عباسي رحاب علواني محمد محمد بريزون مدام علواني نادر بريزون ريزون مدام ريزون باهي بن شيبة محمد بريزون. كيفاش قلت لنا السيونس كلها بريزونسيال 23؟ فما شكون عنده دي بروبليم في لي زابسونس نتاعو هنا في الجروب هذا؟ خاطر بوتيت لا نقصد معناها 100% بريزونسيال لازم الكلها تجي غادي سير بلاس. هذاك شنو يسأل؟ لا ما قلتش هذا. ce sera plutôt en ligne. Ce sera en ligne. أما قصدي معناتها
عليكم انتم على النومبر d'absence اللي عندكم je veux dire يوليو لكم برشا en ligne معناتها دو séances تعداو لكم الكل en ligne est-ce que vous avez un problème concernant le nombre d'absence c'était ça ma question فهمتوني ولا اي هذيك اي في لي موديول 21 ما فماش élimination donc absence présentielle en ligne ما عنديش علاقة. في لي موديول هذوما ما عندكمش الحكايه نتاع الاليميناسيون اي هذه في تونس كاملة معناها مش خاصة بالفاك ماتير تونس تسمى tant mieux خلود بن هلال خلود أميرة بريزونت مدام دم رحاب تكلم فيك وصوتها ياسر ضعيف رحاب موجودة هي رحاب اوكي لا غاية سي بون هي تو اسمعني محمد برايس بريزون مدام البروفا قصد ولا كنا عندي البروفا قصد باين قصد الكونيكسيون هي رجعت وين ما رجعتش رجعت تسمعوا فيا ولا ايه؟ لازم نسمع فيك تماما نكمل بربي دونك محمد بن رايس محمد بن صالح بريزون محمد رايس محمد رايس بريزون مدام بن صالح باهي اوكي سهيل بريزونت مدام سهيل باهي مدام بريزونت هدى باهي إكرام الشايب Présente, madame. سيرين فاتناسي بريزونت أميرة Présent, madame. خلود جلاسي Présente. رحمة كعبي Présente. فراس كربول فراس فراس خبيب مازن مديمة مازن مديمة مازن بريزون مدام عمر عمر نجلاوي
محمد صالح رحموني. حتى هذا زاد محمد صالح. مها رحومة مها. بريزونت مدام. داكوغ. زينب. Présente, madame. حسام الدين. حسام الدين. وندى طرابلسي. Présente. ندى طرابلسي. Présente, madame. D'accord, Nadé, smart. Merci. Firas, non, tu n'es pas là, Firas. Hein? Firas ou Mohamed Salah ou Hussein. Soumri Hussein. Ben, je vais vous le dire. Nous allons la deuxième partie de l'exercice. Ah, d'accord. Merci. Voilà, nous avons le document. C'est bon pour le partage. Vous y êtes tous. Donc, la deuxième partie de cet exercice, s'il vous plaît, suivez très bien. C'est très important. Ouais. Oui, la deuxième partie. Durant le premier mois d'activité, l'entreprise BH a شوفوا c'est bon. نظلم عليكم شوية خيرة. Durant le premier mois d'activité, l'entreprise BH a effectué les opérations suivantes. Donc, la première chose qu'elle a fait, qu'elle a obtenu un emprunt bancaire à plus d'un an, la valeur de 50 millions. كل فرنك يدخل للسوسيتي شوفوا شنو نعمل اللي يدخل للسوسيتي نحطوه دو كوتي كابيتال بروبر اي باسيف. شو عملنا بيه نحطوه دو كوتي اكتيف. فهمنا؟ دخلوا هالفلوس هذوما 50 مليون. L'entreprise a dépensé 75% de cette somme pour l'acquisition d'un nouveau matériel informatique et d'un logiciel de gestion de stock. شريت حاجتين، شريت logiciel اللي هو c'est une immobilisation incorporelle وماتيريال انفورماتيك اللي باش نزيدوا مع les immobilisations corporelles نتاعي. باش نطلع لي فالور نتاعهم. اش قالت لي راهو la valeur du logiciel a été estimée au tiers de celle du matériel informatique. Donc par une simple équation نجم نطلع قداش الفالور نتاع الماتيريال انفورماتيك وقداش الفالور نتاع اللوجيسيال. اللي قعدوا يقول لي لو تيرم reliquat راهو سي ان reliquat معناتها لو ريست اللي قعد من الكريدي اش عملت بيه a été déposé dans le compte bancaire de l'entreprise. حطيته في البنك. C'est aussi simple que ça. اش عملت durant ce premier mois également règlement de l'emprunt à court terme en utilisant les apports en banque. فهمنا؟ دونك اش عملت؟ جبدت فلوس من البنك خلصت بهم الكدات نتاع كور تيرم اللي جبتها بسمه اللي هي سليبه 5000 دينار. D'accord. Dernière opération, vente d'un lot de produits finis pour 5000 dinars à crédit dont la valeur au bilan est 3000 dinars. اش معناتها هذه؟ معناتها انا جبت سلعه من ستور تسوى 3 ملايين. صحيح بعتها ب 5 ملايين عملت ان بينيفيس بقداش؟ ب 2 ملايين وقال لي اكريدي. اش معناتها اكريدي؟ معناتها خلصني الكليون ولا ما خلصنيش؟ ما خلصنيش. كي ما خلصنيش نسمي لي سوفير سو كليون. نجي للكليون في الاكتيف كورون نحط 5 ملايين باش نتفكر الكليون صالح ولا علي ولا اللي ولا مصطفى ولا اللي هو راني نزيدو 5 ملايين. دونك باش يخلصني في دات معينه محطوطه في الكونترا. عرفتوا شنو دوك؟ الزوز ملايين هو جينيرالمون راه ملتهم هذوما مش كل ما نعمل اوبيراسيون نبدل البيلون. راهو البيلون ما يخدمش هكاك. انا جوست هنا باش نوريكم كومون سا سباس. الريزولتا دو ليكزيرسيس اللي هو لو بينيفيس نتاع اخر العام كيفاش يتلم هاو؟ المهم الاوبيراسيون هذه 2 ملايين، مره اخرى نربح مليون، مره اخرى نخسر مليون، كل مره يا يكبر يا ينقص حتى نسكروا لو 31 توت نشوف الريزولتا فينال نتاعي قداش. دونك كنتو مليين تحطوا في الريزولتا دو ليكزيرسيس فوس لي كابيتو بروب، ما ندخلوش في الاكتيفيتي ونحطوا في الباك ولا في الكيسه. نو سي ارشي فو. هذاك البينيفيس اللي انا ربحته
دونك في تلم بينيفيس مع بينيفيس حتى نخلط 31 12 شوف قداش خلطت. اسكو سي كلير؟ باهي دونك شو يصير لهم الستوك نتاع المارشانديز؟ جبت منهم فالور نتاع 3 ملايين باش ينقصوا 3 ملايين والكريونس كليون فيها 5 ملايين ومن غادي ريزولتا ديكزارسيس فيه 2 ملايين. ها ولا عندي تشوفوا كيفاش ليكيليبر يمشي وحده. فهمنا؟ دونك قد لوبيراسيون صار. باهي شنو اخر؟ كي يقول لي ريغلومون دو لومبران ا كور تيرم en utilisant les avoirs en banque شنو باش يصير سور en terme في البيلان؟ الكونت نتاعي بانكير شنو باش يصير له؟ الفلوس اللي عندي في البنك اش يصير لهم؟ باش ينقصوا. ماني جبت 5 ملايين باش نخلص بهم الكريدي ولا دوزيام اوبيراسيون هذيك ريغلومون. دونك جبت 5 ملايين من البنك خلصت بهم الكريدي تاع 5 ملايين هكا باش تتنحى ما عادش شوف كلها قال لك كيف ريغلومون دو لومبران ا كور تيرم. دونك ال 5 ملايين اللي حطيتهم انا باسيف كورون باش نحيهم خاطرني انا خلصتهم. كي نخلص حاجه ولو كونت والباسيف كورون يتحيد. فهمتوا كومون سا سباس لو ريزونمون؟ معناتها سي تري سامبل. راه جينيرالمون باش شفنا احنا في الكور سا ديبون انت ولوبيراسيون. مثلا كي يقول لك شريت مثلا عطيت شيك وشريت كهرباء للونتربريز اللي باش يتقسموا هما زوز من الاكتيف. عطيت شيك دونك البنك نتاعي باش تنقص مليون مثلا وعندي كهرباء ديالي الفالور نتاعها مليون في ليزيبوليزاسيون كوربوريل. ها؟ لا فما اكيليبر. لا مش قاسم. عملت موا في البنك بلوس في الفوق. فهمتوني وين؟ لا ما فماش لا ربح ولا خساره هناك تشري حاجه لروحها. دونك زوز سا ديبون انت وشنو هي لوبيراسيون. اما ديما ليكيليبر الي لا وكان ليكيليبر ني با لا راه فورسيمون فما ريزولتا ديكزارسيس فما يا ربح يا خساره اوتوماتيكمون. نجي نشوف شنو باش يتبدل لي انا في البيلون تاعي ترى. دونك هذا مش هذايا البيلون. انا راه نطلب منكم هو بيلون بالطريقه هذه اسهل منه ما فماش. تكتب لي اكتيف نون كورون تكتب لي شنو هما ليزيبوليزاسيون اللي عندكم وطبيعه من الاخرى كمان كان عندكم ان كوربوريل تبداو من فوق. راه الكوربوريل يتحط من الاول وبعد الكوربوريل. فهمنا؟ فينانسيير ما نتصورش باش نعطيكم فينانسيير هذاك ولا تيتر دو بارتيسيباسيون. في لي زوتر اكتيف نون كورون بعد اكتيف كورون بعد ليكيديتي ايكيفالون دو ليكيديتي. مش لازم تحطوهم لي هكا. مش لازم تلموا لي كيما توا شفنا البيلون اني كابيتال سوسيال وغادي باسيف نون كورون باسيف كورون سي اوسي سامبل كو سا. هنا لوبيراسيون تاعي ريغاردي بيان. دونك هي لوبيراسيون الاولى موني خديت الكريدي نتاع 50 مليون ولا لا 75% pour l'achat du logiciel du matériel informatique. نحسب 75% نتاع 50 مليون نلقاها 37 و500. فهمنيش؟ باهي بعد راهو لوجيسيال الفالور نتاع اللوجيسيال راهي ان تيير دو ماتيريال انفورماتيك. معناتها الماتيريال انفورماتيك هو 3 فوا اللوجيسيال. ما نجمش نخرج الفالور نتاع اللوجيسيال والماتيريال انفورماتيك. هذا كويسيون تاع مات سهله هذه. دونك نخرج اللوجيسيال 12 مليون و500 ونخرج اللي قعدوا 25% قداش قعدوا لي 12500 واش نحطهم؟ قلنا نحطهم في البنك. نشوفوا هالكونت بونك شنو اللي ولى لي فيه. هاي ثبتوا معايا هنا قداش كان فيه الكونت بونك 7 ملايين. زدتوا شي هال 12 مليون و500 دونك ولا لي فيه 14 مليون و500 بلس كانت نلمهم مع بعضهم في ليكيتي كي بلون دو ليكيتي بلس 5 ملايين تاع الكيسات اللي جبتهم حنين شو لي 19500 19 مليون و500. باهي هذه تروازيام اوبيراسيون الريزولتا نتاعي هاكا دو في حتى في ريزولتا ديكزارسيس. هذوما 3000 باش ينقصوا من ستوك وهذوما ال 5 راهي ماشي صعيبه والله. معناتها جو ان تران دو فو سامبليفي بوكو لا شوز راه سهله على الاخر. باهي ريغاردي بيان اللوجيسيال هاو هنا موجود. اي ولا اللي شريت الماتيريال انفورماتيك زدتوا الجماعه اللي هنا على خاطر كانوا 145 بلس 25000 لقيت الفالور دو ماتيريال انفورماتيك ولا 170. باهي ريغاردي بيان ستوك مش كان 13 بيلا جبت منه 3 ملايين ولا 10. الكريونس كليون كانت ما عنديش ولات 5 17. دو لوتر كوتي الكابيتال سوسيال ما يتبدلش. هاو الريزولتا ديكزارسيس عندي 2 ملايين سويت لوبيراسيون هذه واضح. هاو لومبران نوبليي با قداش كان فيه لومبران هذا؟ كان فيه اللي هو ا لون تيرم كان فيه 15 مليون جبتهم بسمه ولا
لازمني نزيدك ال 50 اللي خديتهم من البنك. انا خديت ان امبران 50000 دينار ولا وخديت 50 مليون باش شريت اللوجيسيال وشريت الماتيريال انفورماتيك وحطيت الباقي في البنك. انا خديت كريدي ولا لازم يتقيد الكريدي اللي خديته بالطبيعه. هاكا 15 بلس 50 هذيك. وهذايا مش كان هوني عندي 5 ملايين نحيناهم وخاطرني خلصتهم. دونك نلقى بطبيعتي مش شريتين 217000. Comme tout à l'heure, s'il y a quelque chose qui n'est pas clair, vous me le dites. Est-ce que c'est clair pour vous, s'il vous plaît? Oui, madame, واضح. Pas de questions? C'est clair? Oui, madame. Je passe à un autre exercice et s'il vous plaît, faites-le sérieusement. C'est très simple. Donc l'exercice 4 il est très intéressant. Suivez très bien. Qu'est-ce que nous avons? Nous avons 4 messieurs A, B, C et D qui ont décidé de créer le 2-2 une SARA. Donc, SARA, c'est quoi sa fonction? On est spécialisé dans la commercialisation des équipements et des fournitures informatiques. المعلومة هذه مهمة نقول لكم علاش. Donc, هي باش تبيع الماتيريال informatique. Il a été convenu entre les associés que A, B, C et D auront respectivement les parts. Le B باش ياخذ 15%, le C باش ياخذ 5% et enfin D باش ياخذ 25%. Ça fait une somme de 100%. Monsieur A apporte une villa devant servir comme siège social de la société. Le prix de cette villa est estimé par les associés à 50 000 dinars, dont 20 000 représente le coût du terrain. Quand on dit 20 000 terrains, alors le prix 30 000 راهي construction. Le reste, j'ai كان 50 مليون جاب زاد حاجه اخرى. Le reste apporte une de valeur 11 000 et 2 ordinateurs neufs de valeur 40 000 destinés à être vendus. Je m'arrête à destinés à être vendus. باش تبيعها من l'entreprise. لا باش تبيعها ما بعتهمش. destinés ناويين نبيعوها. جايبهم للبيع للانتربريز. كان هو جايبهم للبيع ما جايبهمش للاستعمال نتاع الشخصي للانتربريز معناتها مش البيرسونيل باش ياخذهم لي زورديناتور اللي يخدم بيهم. تحطوا في الاكتيف كورون؟ لا هذا هما كان جايبهم مدام spécialement في الكونت ستوك على خاطر باش يدخلهم في الستوك نتاع الانتربريز يبيعهم. ما جابهمش باش ياخذهم البيرسونيل يخدم بيهم. كان جايبهم باش ياخذهم البيرسونيل راني حطيتهم في الاكتيف نون كورون في لازم corporelle. D'accord? Est-ce que c'est inconnu un appel l'apport de M. B? ما عندي حتى inconnu ظاهر 11 plus 4 وجاب 15 مليون السيد. Par contre, M. C apporte des ordinateurs qui seront utilisés dans la gestion de la société. Donc, il y a des ordinateurs que je نحطهم في l'ANC, l'actif non courant. وما نعرفش الفالور. ما كنعرف الكابيتال سوسيال ونعرف اللي هو جاب 5% من الكابيتال سوسيال. Donc, je peux facilement déterminer la valeur des ordinateurs. Le dernier monsieur, apporte quant à lui des éléments actifs et passifs de son entreprise, se décomposant comme suit. J'ai mobilier de bureau, j'ai créance client pour à l'entreprise, j'ai flous في الكاسة, ou j'ai des dettes, هذايا passif, ou j'ai des dettes أخرى من عند fournisseur d'exploitation. Il a été convenu entre les associés que le supplément d'apport de monsieur D par rapport au pourcentage lui revenant dans le capital lui sera réglé par la société le 31/10. معناتها هو جاب أكثر من اللي يلزمو يجيب. هو نورمالمون يجيب ما نعرفش أي مونطون هو جاب أكثر شوية. شقد له السوسيتي اللي جبتو أكثر شوية هذيك راني باش نرجعهولك ل 31/10. فهمنا؟ باش نرجعهولك في الكونت بيرسونيل نتاعك ما عندوش علاقة بالسوسيتي. اسكو سي كلير؟ باش تحسب كايني شنو؟ مهدم هي قالت له باش هي السوسيتي حلت لو 2 فيفري وهي باش ترجع له 31/10 باش ترجع له حويجه معناتها كاين يتسلفت منه هاك المونطون كاين
صغيره باش تعرف ترجعي. باسيف كورون. Commencez à travailler s'il vous plaît. Exactement. دونك طلعوا لي اول حاجه الكابيتال سوسيال كالعاده، نحسبوا لي زابور نتاع كل مسيو et on trace le bilan s'il vous plaît de constitution. Normalement vous êtes censé le faire s'il vous plaît. كان فما حاجه مش واضحه نوضحوها، لازمنا نوضحوها اليوم. Je compte sur vous. Donc تنجموا تشوفوا عندكم الفيشيه بجنبكم، كان تحبوا تشوفوا وين يتحطوا بالضبط، اجبدوا ورقه وستيلو فيت في ولا على البي سي نتاعكم. s'il vous plaît.
نكبر على ماكسيموم راني تو كي باش نكبر باش تنقص الكل عامله 140 راني
مدام يا اخي الفواتور زادت ديستيني اتو فوندي في البيت. حمد مين؟ قلت لك مدام لي فواتور زادت في البيت هما ديستيني اتو فوندو معناها وينهم جوست les ordinateurs كها donc الفواتور تتحط في les utilisations corporelles في les actifs non courants. واضح.
social. Alors, le capital social s'élève à 100 000 دينار. bravo. مادام مش تطلع خاسرة زملاين هكاك. خاسرة. ما زلت كل حسب ما ريت من الأول معناها مازلت ما حسبتش بالضبط لي شيفر. إيه. جست فيناليزي نبعثلك. على خاطر بي هما كلهم لي فالور نتاعو كونو. اي مادام شات له 15 مليون هي 15% دونك كلهم 100 مليون. هذا ما كباثلك انا. هذا المسيو سي الاورديناتور نتاعو علاش حطيتو في الفورم محمد امين؟ صحيح يجي الفوق. داتا كورتير مش ميل هذايا محمد امين. هذيك الديت لي نتاع 1000 دينار لي مسيو دي. جميل. علاش حطيتها 3 هنا؟ هكا زوز ملايين غادي كمان. دونك باش تطلع 105. دونك تجي قد هكا ولا؟ اي هذيك الغلطة. اي صحيت. برافو محمد امين. سي بيان. بالحق هاي صحيت. باين صلحوا بعد البوز. هاي رetour j'ai pris la pause hein. D'accord. À tout à l'heure hein.